السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ماد بونزاي. اليوم جينا نهضروا على لا تكنيك كليب اند جراو بوغ فورمي ان بتي تارب ولا ان بونزاي. كاين دي تكنيك، كاين لي جابوني يديروا لا ليغاتور ويزيروا مليح لابخ ويسيريوه مليح باش يقعد في الفورما تاعو. كاين في لازي كاين كيما لي شينوا لي تايلاندي يخدموا بلا تكنيك كليب اند جراو. لا تكنيك هادي وشنو؟ هادية الا شفيتو لها هذيك ليكزيميا اللي درت عليها اون فيديو هنايا، كانت غير اون بونش هكاك برك كانت طويله. واش درت هنايا دوكا باش تشوفوني باش تفهموني مليح واش درت هنايا؟ راك تشوفوا هادو لي بتي بورجون اللي بداو يخرجوا، راك تشوف هادي لا بروميير فوا ما كانوش فيهم، كانت فيها غير هادية. واش درت انا؟ جي كوبي كليب سي كوبي، غرو بوسي عاملك سا بوس عامل نوض هنا لي بورجون تكوبي هنا يبداو ينوضو دي بورجون بارتو في الشجرة هنا الى راكم تشوفوا هنا. كي تكوبي لارب من الفوق تستوبيلو ليفوليسيون تاعو من الفوق يخرجوا دي بورجون من تحت، ماشي كي تكوبيلو كيما يقولك الشجرة تخشان، لا كي تحب لو طون تاعك يخشان تحط لا بلونط في البو وتخليها تطوال تجيلاس تيجي كيما فهمتكم في لي فيديو الاولانيين، تخليها تكبر. كل ما يكبر هذا يكبر كيما في لي كونيفير لي تيرسيف هادو، كل ما يكبروا كل ما دوك لي فلاش يزيدوا في لي كونيفير كل ما لو طون يزيد يخشان. مي كي تحب انت دير نوتر موفمون باغ اكزومبل انا هذايا راك تشوفوا فيه مليح لو بورجون هذا ولا هذا، دوك نخليه يكبر نديرلو لا ليغاتور كيما هذا بالسلك ونعوجو منا باش نبدلو لو فورما تاعو. زيد هدايا وهذا نزيد نجيبو منا العام الجاي باسكو شاك اني تخرج لك اون بوس كيما هذه راني عاملي بوس تاعهم. لاني دوزيام يزيدو يخرجو دوطر بوس كيما هنايا كاين زوج. هذه لا تكنيك عيطولها كليب اند جرو، تكوبي يخرجوا البوس. هذه اللي شفتوها لا بريمير فيديو تاعها تاع ليكزيميا. كيما هذا سي ان فيزان دو جابون، هذا اللي نحب نكبرلو لو طون تاعو اي بورتون راهو دون ان بتي بو، هذا اللي ليغاتوري صافي واحد العام ولا يفا ريستي هكذا اون اني يبوز بيان الحمد لله. لو فيزان هضرنا عليه ما يحبش بزاف الماء، سي ان اربوست تاع كاع ما تخافش من البرد ما تخافش من السخانه ما تخافش اكسيتيرا. هذا راني نخليه هنا يطوال من الفوق، راني نخليه يطوال هنا، نخليه يطوال. هذا كي يكون سيغ تير يطول شويه بور دوني دي فلور، كي يكون اون بو يزيد يطول بلوس بالك يضرب جوسكا 8 طون 10 سا ديبون دوك لا تير اللي يكون فيها. كيما هذا نخليه فيه يطوال باش نكبرلو لو طون تاعو. نهار جو ديسيد يريح هذاك الفورما باغ اكزومبل هكذا ابوبخي نكوبي الفوق. كي نكوبي واش يصرى؟ يخرجوا دوطخ بورجون هنا وهنا يزيدوا يخرجوا. بالك نحب نبدل لو فورما، بالك نحب لارب نستوبيه هنا نكوبي. الا حبيت دوطر برونش يخرجوا لي منا. هذه لا تكنيك يوتيليزي بور فورمي دي زارب باش يفورميو بزاف شجر صغار. تشوفها شجره هكذا صغيره تخشينه وفيها بليزيور موفمون. علاش؟ باسكو كوباوها. تفهمنا؟ كي تكوبي الشجره من الفوق ماشي يخشان هنا لو طرون ما يخشانش، يخرجوا دي بورجون. كي يخرجوا لي بورجون وتخليهم يطوالوا ولا تخلي هذا البخي بونزاي هذا ولا البتي طارب هذايا باسكو هذا يلحق 6 7 متر. كي تخليه يطوال كل ما تخليه يطوال كل ما لو طرون يزيد يخشن. Et c'est valable pour tous les plantes, pour tous les arbres. كيما هذايا هذا سي ان تروان حنا نعرفوه ودرتكم عليه فيديو. كاين بزاف ما يعرفوش، حنا عندنا بزاف سيغ الجي
عندنا بزاف بارتو. الناس باك تجوز عليه ما تعرفوش باسكو هما في الجزائر مخلينو كبير افيك دي زارب اكسيتيرا. هذا لو تروان كان فيه واحد الان متر، كان كبير ما تقدرش تعوجو، ما تقدر دير له والو. كاسكو جي في كوبيت هنا، راك تشوفو هنا جي كوبي ايسي، كوبيت هنا وصرالو، خليت له هادي لاتيف، هادي خليتها له صغيره وعوجتها. قلت بالك يحكم الفورما تاعها الى ما خرجوش دي بورشون. هم خرجوا، وقعد شوف هنا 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 هنا. دوك هادو يخرجوا ويبداو يطوالو يولو هكذا، من بعد يولو دي برونش ويزيدو يخشانو. كل ما تخليهم يطوالو كل ما يزيدو يخشانو. نتم جو في اسيي دو شونجي الفورما تاع الشجره. نتم نقدر نسيي نعوج بور لانستون. دوكا نخليه في البو كيما راهو من العام الجاي. هادي لا تكنيك تاع تكوبي يخرجولك دي بورجون، يخرجولك باش يخرجلك غصن هنا وغصن هنا وغصن هنا، يعيطولها كليب اند جرو. كاينه حاجه سي فالابل قريب كاع لي بلونت، مي عندك غير لي كونيفير في حاجه. عندك لو بان، في لو بان كي تكوبيه من الفوق ما يخرجولكش لي بورجون. مي لي زوطر كيما التفاح، كيما لو تروان، كيما لو جونفريي اكسيتيرا كيما هادي الزينيا، هادوك كاع عندك عفسه جوست. هذا ما كاين بزاف يقولك لو كليب اند كراو، يقولك زعما تكوبي باش يكبر هنا لو طرون. لا ما نكوبيش، نخليه هدايا يلتيج باش نكبر هنا. كي يلحق لو فوليوم اللي راني حابو انا جو كوب لارب. كي نكوبي باش نديرو 30 سنتيمتر ولا. هذا ما كان. جيسبر كو فهمتو مليح لا تكنيك كليب اند كراو، ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه. والسلام عليكم، وديروا لنا دي بارطاج.